السلام عليكم، شلونكم شباب؟ اليوم راح نسولف قصص مرعبة. لا تنسوا لايك واشتراك وتعليق وبس. نبدأ بالقصة. القصة هاي صارت بين أمريكا وبين المكسيك. المكسيك رايحين لأمريكا، 4 كيلو يوصلون لأمريكا. المكسيك وصلت. بعدين من راحوا بعدين الطريق واصل للحمزة، يا الحمزة، والطريق واصل بحر جو ما بيه حوت قرش. بعدين هاي سفينة مو طبيعية، شكلها سفينة او قديمة لو جديدة. بعدين من اكو نوعية نقود فلوس شافها استغرب، وهو هاي السفينة قديمة، أول مرة أشوفها بالحياتي. بعدين نزلوا، بعدين راح نام بهنا، فكر شنو هذا نقط السفينة رهيبة. نام، بعدين ورا نام اكو سفينة قاعد تغرق بالماي. من هرقت ماي، يعني لو قلبت لو هرقانة قصت بالنص، بعدين قلبت بالماي، حتى بالماي انقلبت، وين تقدر تطلع؟ وجالك الحوت كلاك. بعدين من كلاه حس طلع دم، الله يرحمه. بعدين والشرطة الكوبترية فتشت البحر ولقوا سفينة طاحت بهنا شوية أبعد من أمريكا، شوي شوي. بعدين لقوه حلوها. بعدين هاي طلعوا من السفينة، خلوها هنا، صلحوها. وهاي قصة بس. هاي صار العام 2014، وهاي بس سنة هي صارت حادثة بالأمريكا بالمكسيك بس. يلا لا تنسوا لايك واشتراك وتعليقات وجرس، ومع السلامة، باي باي، اشوفكم فيديو جاي. يا بالغلط، باي، مع السلامة.